ما جاي يحاول يهجم علي، لا هو بس يحاول يحمي اطفاله. هذا هو طفل الشيطان. قدام النوسالسس محتلين الساحة الحمراء. هذا معك يا ارتيوم صديقي، يا ارتيوم لا تتركني هنا. قرر. السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ اهلا بكم قناة العاب خنفشاري وراكي جيمر. اهلا بكم بالحلقة رقم 19 من اللعبة الاسطورة مترو لاست لايت. طبعا لما بديت اللعبة رجعت هنا، فما راح ابدل السلاح الصراحة. السلاح هذا شوي بالحلقة السابقة قصر وياي، فما راح اخذه. Okay نكمل من حيث ما توقفنا، وصلنا لنا اخر شيء. Okay مثل ما حصل مع عائلتي. إذا هذا ما يسمى بالصواريخ، سوف أتذكر هذا. Okay nice nice. ما تقدر انزل من هناك طبعا. Yep ما تقدر انزل من هناك. اريد ابقى فوق. Yep nice. Oh wow wow، عندي دواك انا، بقيت على القناص مثل ما قلت. عندي دواك انا بس ما اقدر اصعد فوق. خلينا ننزل خلينا ننزل. عندي دواء، عندي قناص غير طلقة واحدة يشق شق. اوه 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 جاي اسمع صوت. للعلم انا رايح للمربع الاحمر، رايح البافل الواسخ. اوه wow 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 wow، شنو هاي؟ اعداء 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 جايين، بس مو علي، ما يدرون بوجودي اعتقد. لازم ما اسوي صوت ولا اشغل الضوء حتى لا يدرون بي. Okay يفتح هذا؟ لا ما يفتح. البيت هنا في حالة سيئة، مدري شلون. أرى أشياء من الظلام أو الظلال. ما تقليش يا اسمه. عندما أغلق عيني أراهم. هل هم أموات أو أحياء؟ أنهم ينتظرونك، لا تقدر تشرد منهم. يا إلهي، هاي شلون؟ يحكي عن شو اسمه هذا؟ يحكي عن الظلال. هذول أقتلهم لو لا؟ والله ما افتهمت. جولي جولي ما ادري جولي لا. Okay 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 okay. اذا اي واحد سمع هذا اتمنى تنقذني. اعتقد هذا توفى الزلمه من الظلال. هسه ذولي شنو اقتلهم لو لا؟ وين هم؟ اعتقد ميتين ذولي اصلا. اكو وحوش هنا في مكان ما. بسرعة شكو منه. اوه شوش سيارات كلش مشعة حتى بستوكر. اوب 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 اوب. اوي اوي اوي. Okay صراحة كانت عجبتني شخصية بافل. طبعا هذول الوحوش المجموعة ما قتلتهم. By the ladder. نعم سوف نصعد هذا الذي يسمى درج. يوجد الشخص الطائر. Yep او ال wing one. ال wing one يعني ذو الأجنحة. ياها. اوه the wing one. اجلد جدك هذا بهذا غير. بس خل ايم عليه، بس خليه يعطيني فرصة وراح اجلد اهله. لا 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 لا، ما كنت اقصد، ما كنت اقصد. تشوفون هذا؟ من المفروض اطقه. شنو جاي يسوي؟ شوف شنو جاي يسوي. طبعا عنده سلاح، نفس سلاح. ايه شنو جاي يسوي؟ ما جاي يحاول يهجم علي، لا. هو بس يحاول يحمي اطفاله. هذا هو طفل الشيطان، هذا هو طفل المجنح. okay، هو يحاول يمنعني، قال لي لا تتدنن، ما يريد يهجم علي. وش اسمه ال Dark One الصغير شي يقول لي؟ قال لي اذا هم ما مأذينك لا تأذيهم. فعلى هاي تركته. طبعا اقدر اجلده easy، بس اوه لا، وين الطريق؟ جوا. اوه wow، أوه. جاي تلعب. روع. He does not understand that he's dead. انها لا تفهم He's بانها still ميتة. waiting for his mother. لا زالت تنتظر امها، She is not coming. لكنها لن Mine تأتي. either. Because you people killed them all. حتى امي لن ترجع ايضا، لانكم ايها الناس قد قتلتموها. شوف شكو منه. Nice. اكو شي منه؟ لا. Nice nice. اوه، طريقنا وين؟ اوه اوه، شنو هذا؟ طريقنا قدام بس مو منه. بصراحة loot هنا. تسمعون الأصوات شباب؟ هذا شنو هذا؟ هل هذا الغوريلا أو القرد الأعمى؟ ياها ما جاي يشوف شي. Nice nice هسه nice. اوش الظلال. يا محتاج هذا. اوه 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 اوه. اوه هذا المترو. يقول اريد موطة. هاي امه، ام ارتيو. It is not a shadow. انها ليست ظلال، Yourself. انها انت. Long, long ago. قديما جدا جدا. هذا هاي انا كنت هنا ببداية، قصدي قبل لا تبدا اللعبة، خلينا نقول يعني قبل الحرب النووية كنت هنا انا. Okay شغل الضوء، ما اعتقد شيء خطر. اوه شغل هذا ما اقدر اسوي اي شيء. ظلال هنا، ظلال ما جاي اشوف اي ظلال، ما جاي اشوف اي ظلال. خلي رقم 3 احتياط. وش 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 وش. طبعا هسه انا واي يا اخي، اوبلا شنو هالشمس هاي؟ هاي شمسنا. الشمس مو هالقد كبيرة، بس الشمس قبل لا تموت الشمس راح تكون كبيرة كبيرة شيء، كبيرة كلش. يبا هسه اقدر استكشف، ماكو شيء. يبا راح اطيح هنا هو المفروض. الشمس راح تكبر شوي شوي، كل ما ينفذ وقودها راح تكبر. هاي معلومة. أعرف طريق واحد إلى بوليس من خلال المربع الأحمر. سوف أصل إلى الرجال وأخبرهم بكل شيء. أبعد خطوة عنهم، كل شيء سينتهي قريبا. هنالك أشياء خطيرة. أنا أشعر بها. سأخبركم الذي ستفعله. خلي أشوف شكو هناك. هل أكو شيء هنا؟ ماكو شيء؟ ماكو شيء. Nice nice nice. أسلحتي ممتازة. Okay. أكو طلاق شيء؟ اوه باي. هذول هم اللي يحكي عنهم. Makes easier to understand me. هل هذا؟ Okay المركز؟ كل الطرق تؤدي الى هذا المكان. لهذا هم محبوسون هنا. يحكي عن الارواح. ذولي الارواح ليش ما قتلوني؟ ليش ما طقوني؟ ذولي الارواح. انهم هنا منذ زمن بعيد. Okay. أو هم They يعلمون know we feel. يعلمون بأننا نشعر بهم. وينك حب؟ هذا هو صديقي. اوه اوه الدم. النوسالسس محتلين الساحة الحمراء. دم، هذا مبنى تاريخي بروسيا. يقول هذا بيتهم، لا نحتاج إلى أن نهجم عليهم. هيا أسرع، يجب أن نذهب. يقول لي لا حاجة إنه نرمي عليهم، هذا بيتهم. إذا شافونا ما نشكل أي خطر أو ما نهجم عليهم عادي، ترى ما راح يسوون لنا شيء. بس أريد أستكشف، هاي المشكلة. دودة الاستكشاف. شو الصوت؟ أوه لا، هنا أنا loot دق السليمة بس، موت دق السليمة. طريق وين أصلا؟ طريق مو منا حب. نروح نخاطر، خل خاطر، خل خاطر. أوه ال loot جميل، شلون ما خاطر؟ اوه nice. ما جاي يتأثر بيهم هواي لأن أنا ما قتلت هواي. okay. تو لو رامي على واحد من النوسالسس كان انجلد الجلد. اوه رياح خطيرة، رياح خطيرة. اوه إنه أمان هنا، يجب أن نبقى. سوف نذهب قريبا. نعم رياح مفاجئ. okay ها يلا هسه نتحرك. wow اسمها عاصفة، عاصفة. الخطر لا يزال موجود، يجب أن ننتظر. نستطيع الذهاب الآن. أوه لا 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 لا. okay يلا هسه نطلع. قولي شويش. يقول هذا خائف همه، يريد الذهاب إلى المنزل، ليس أحمر. نحن لسنا بمفردنا. اوه ذولي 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 لازم اشرد منهم، ما اعتقد اقدر. اوه loot، اعتقد هاي موت هنا مو loot. يعني المفروض تشرد حسن، ما المفروض تجي هنا. يوم خله اوخر عنهم، ما مضطر. وين طريقي؟ nice nice. كاتلين مجنح. اوه هذا هذولي خايفين من عندي وخايفين من اللي جاي يصير، يريدون نروح للبيت بس محشورين هنا. okay انت تشعر بهذا اليس كذلك يا ارتيوم؟ يجب ان تذهب. اوه يبقى يقدرون يتفاعلون وياي. okay شنو سمتنا؟ لا لا تقف، سوف أساعدك. لا تزعجهم يا أرتيوم، ابقى قريبا مني. لقد كانوا هنا لمدة طويلة، لكنهم وحيدون، يشعرون بالألم والوحدة، ويريدون أحدهم بأن يبقى معهم. دام الوضع يذكرني ب God of War. okay بالايدي اللي ب God of War. اوف يلا طلعنا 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 طلعنا. اذا اريد ارجع ماكو شيء، كيف ماكو شيء؟ اوه ليش ويش تريد تنجلد؟ عندي قناص يخبل، طلقة الحيل تخبل. ماكو شيء هنا؟ لا. دام هاي الساحة الحمراء. okay موجودة بروسيا. لأن الطابوق المستخدم لونه أحمر وهيك شيء. شو هذا المبنى جميل كلش الموجود بروسيا. okay هذا المبنى تصير به الاستعراضات العسكرية. اسمع صوت، صوت ابد مو حلو. وين طريقنا؟ قناص؟ yep، قناص. كان يقول لي القناص هو افضل شيء لهذا الوحش او لهذا العدو، بس ما دام ما مزعجني ما اريد ازعجه. اكو شيء منه؟ ماكو شيء. اوه، شوف شكو منه. nice nice. يلا ننزل. nice nice. ما اريد ازعج احد، اريد امشي واوصل لمنطقتي وهاي، ما اريد شيء. yep، اذا ما بدلت الفلتر راح اختنق شوي شوي. wow، okay، هل شيء منه؟ اللي يطلع، لا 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 لا، شغل شغل شغل. اللي يطلع بوجهي راح ينصلخ. اوه، خلي نشوف طريقي مو منه. nice، لازم ردة فعل سريعة لأن هذا الوحش سريع. منطقة سرية، منطقة جانبية هاي. okay، nice nice. وين راح؟ يمنى لو يسرى؟ هل طريقي منا لو لا؟ شيل السلاح. اوه، هذا والله كان حلو بس. اوه، هذا منطقة واحد متوفي. شلون قبر هذا يعني؟ فرد واحد متوفي وخلينا هنا. okay nice، متوفي من مدة طويلة. مرات انسى اشغل هذا الضوء، ينفتح ما ينفتح. مرات انسى اشغل هذا الضوء. خوش، ماكو شي هنا، ماكو شي. منطقة جانبية هاي كانت. هل اكو شي منه؟ اوه، بس لا تقلي واحد راح يطفر من وراي. ما حد. هسه راح يطلع واحد قدامي. nope، بس احتمال لما نطلع واحد يطفر قدامي. ما يحبون هاي الحركات صدقوني. okay، لا ما حد. بالعاب الرعب دائما تصير هيك شيء. لما ترجع من طريق يعني متأكد من عنده هو آمن، يخوفونك. طفى الضوء بدون سبب. هواي جاي يطفى الضوء حتى لا يشوفوني الأعداء. يسمع صوت. yep، نوصل على اساس اذا ما جذبت انتباههم بالعادة يعني اقدر اتعدى من عندهم بدون ما اقتلهم. اذا ما جذبت انتباههم، اذا ما شافوني. خلينا نشوف الاكسجين، الفلاتر 16 دقيقة. nice nice. واي واي، اعتقد لما ركضت سمع صوتي. وين هو؟ وش هذا هو؟ اي ولي لحد لا ما طلع لي ولا وحش. ارتيوم، هنالك ناس سيئين الكثير، حمر جدا. ذاكول يقول لك اكو ناس حمر كلش. هذا المربع الاحمر، هاي المنطقه، هاي الساحه الحمراء، فاعتقد هذا المربع الاحمر. منطقة مواجهة. خل نبدل هذا. اوبا. ذب سلاحك بالقاع وارفع ايديك. هذا انت ارتيوم. توقعتك بانه راح تكون حصلك مرة ثانية. يا جماعة، هناك أوامر خاصة بأن هذا ال rangers يجب أن نقتله، لا أن لا. يقول هاي اكو أوامر بأنه ما نسمح لهذا. تعبان، لا مزيد، تعبان. اي بس ثواني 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 ثواني. Eliminate him. يا رجل ما ينطوني فرصة من كل الجوانب. يقول يوجد أوامر خاصة بأنه هذا ال rangers ما نمسكه، لا لازم نقتله لأن لا يستهان به، خلينا نقول هيك يقولون. Nice، متضرر القناع مالي وانا ما ادري. Nice nice. Опа! One more. خل اركض، خل اركض، خل اركض. The ground and hands behind ذب your head. سلاحك بالقاع. I will be blinded, Artyom. هذا انت يا ارتيوم. Your luck had to run out someday. You can توقعت راح اكضك في يوم. Okay? حسنا. Comrades, رفاق، هنالك اوامر خاصة بهذا، بخصوص هذا ال rangers. We are نحن يجب ان نقضي عليه. Fire! Fire. Fire at will. Don't stand. I will help. جيبه. No more. لا مزيد، تعبان جدا. واحد منا طاح. اللعنة، اقتلوه. وين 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 وين؟ وش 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 وش؟ لا، هذا ورا السيارة هذا. Okay. Casualty، يعني طاح من عندنا كم واحد. So tired. تعبان جدا. لا يا اخي ازعجني هذا. And you had a chance. You know you could have stayed at the red line. We would have taken جاي يمي هذا؟ لا والله طقني headshot. You just had to escape, right? هذا الليزر ماله. And then come right here. You use your fucking head sometimes, Artyom. يا اخي احب سوالفه، يعجبني. Or what? Maybe you thought Corvus forgot all about you? Not on your lifetime, D'Artagnan. And neither did I. وين هم؟ Okay. You didn't هذا like هو. it our way. Didn't want to join us, huh? You'll just have to fight. اوه بلاع، واخي جاي يمزقوني. شو السالفه هيك الاعداء؟ ابويا شافوا هاي الفتحه ظلوا يرمون عليه. اطلق علي. ابلع. زرفت الحيط اللي وراه. Okay، وين ما جاي يشوف الاعداء. صعبة اللعبة فرد مرة، صعبت. تمام الوضع شباب. ابلع. ياها والله جاي يجلدوني جلد. خل ابدل الفلتر. Okay، واحد قريب. جيبه. عنده shotgun، shotgun يعور حيل. شوف السلاح ماله شلون حلو. Okay، شنو هاي نارية الطلقة؟ Damn والله. Okay nice. اوه، هل اكو بعد اعداء يعني؟ ما ادري مليتوا شباب، بس تحملونا شوي. Nice. اوي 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 اوي، عندكم هواي حبشكلات شباب، هواي حبشكلات. You gotta fuck up. واي واي. ابلع. هذا يا هو من يا عمام. You decided to show up? قررت بأن ترينا وجهك. You got balls. هذا. That's for sure. Come on, Ranger, kill and maim like you always do, huh? Or you're a chicken? You're chicken. لا، شقيته شق. والله تدمجت ابوي. لازم اتراجع loot. ما عندي هذا. إذا أتيت لتنهي العمل ماذا؟ هيا هيا أصعد هنا. هيا أرتيوم، هيا تعال. انصاب. تعال اصعد اللعنة. لا تخاف، أدري شلون راح جلدك أنا. هذا أريد هواي health. عندي هواي، عندي هواي نقص، طلق و health وكل شيء. أسلحتكم حلوة شباب صراحة. Nice. اسلحتهم حلوة صراحة. Nice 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 nice. هسه انا جاي اواجه شباب. اوه لا. يا اخي مراتي شكون انت جيد يا ارتيوم، انت جيد. تعال تعال انهي العمل اللعنة. What the hell? What the hell شباب؟ جاي يجلد اهلي. جلدني جلد. انه ليس احمر. ليس غاضب. انه فقط حزنان. لا افهمه. Okay والله جلد اهلي. What the hell؟ الدم اللي الدم شي. كمية ال health اللي استخدمتها عليه. اوه هذا هو الواسخ. اوه حزنان يقول. هذا زلمتي هذا. تعال تعال. لا بس زلمني هرب. تعال تعال حب تعال. اوه ما هذا الكائن هذا الوحش هل راح يدمرنا؟ Okay. اوه دخلني عقله، خلينا نشوف شنو ذكرياته. الاختبار في اوكتوبسكايا ممتاز. الفيروس يقتل سرعا، okay، ويختفي بسرعة. لدينا ما يكفي منه، لدينا ما يكفي المترو كله، لكن يجب ان نسيطر على ال D6 بسرعة. هذا يا comrade موسى، لديك فرصة واحدة للفعل هذا. Okay. Entry points. فرقنا الكرملين. اوه ميلر موجود هو بالمفاوضات، مو بهاي اللحظة احنا راح نهجم على ال D6 بينما هو ما موجود، وبهاي الساعة بهاي اللحظة هو ما راح يقدر يوجه الأوامر. ذيك الساعة راح نسيطر على ال D6 وراح يجي عصر جديد إلنا احنا الحمر حتى نسيطر على المترو كله باستخدام الموارد والعتاد الموجود ب D6 والفيروسات الموجود بيه. أرتيوم هذا معك أرتيوم صديقي، أرتيوم لا تتركني هنا. قرر، هل تأخذه أو تتركه؟ قرر، لا تستطيع أن تبقى مدة طويلة. خل أطلعها من هاي الخيار الطيب، أقدر أتركه يتعذب لبقية حياته. قررت بأنه أساعده وأوخره من هاي. Okay. Okay ينجن. أعطيه فلتر حتى لا يموت. بهاي الحالة أنا ما قتلته، أنا بس خليت يعني سوف يعيش. إذا هذا هي المغفرة. شكرا لك، سأتذكر هذا. يقول إذا هذه هي الغفران أو المغفرة أو هيك شيء. دايم والله قاعدين هنا وكان يجلدون بي. Okay. إذا لازم أرجع البوليس هسه، القاعدة القديمة لل Rangers، وأقول لهم إنه ولا الاجتماع راح يصير ببوليس. Okay. ترى لما ميلر يروح بعيد لما يروح بعيد لا راح يهجمون عليكم ترى. يجب ان اذهب الى بوليس اخبرهم بكل شيء. هذا السلام يتبعه حرب. الان اعرف اجابة لكل الاسئلة. Okay. بافل كان عنده هواي اسرار الكوربوت. اعتقد اللي راح انهي الحلقة هنا، انا ما اريدها طويلة كلش. ف okay شباب، لي هنا وصلنا لنهاية حلقتنا. اذا عجبتكم الحلقة لا تنسونا بال like والاشتراك، واذا عندكم شيء تقولونه او لعبه تريدون العبها اكتبوها تعليقات. نشوفكم باكر الساعة 7 بالليل وهي لعبه Ori the Blind Forest. Okay يلا bye.